بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه وأزواجه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، فأحمد الله وأثني عليه وأشكره ولا أكفره على ما يسر من هذا اللقاء المبارك في هذا البلد الطيب بهذه الوجوه الطيبة، فجزاكم الله عني خير ما جزى صاحب عن صاحبه. أيها الأحبة، والشكر موصول لكل من أقام مثل هذه الندوات وهذه المحاضرات وفتح سبل العلم وهيأ أسبابها ويسر سبلها، فإن أعظم الواجب على من ولاه الله تعالى أمر المسلمين أن يقوم برفع الجهل عنهم، وأن يبصرهم بأمور شريعة ربهم، وأن يقيم عليهم حجة الله تعالى على خلقه، ولا يكون ذلك إلا بالعلم النافع الذي يوصلهم إلى العمل الصالح. ولا تأمن العباد ولا تهنأ السابلة ولا يعيش الناس بطمأنينة إلا إذا فقهوا دينهم، فإنهم إذا عظموا ربهم وأجلوه ووقروه حصل لهم الخير والطمأنينة. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء. فلذلك لا يكون الخير إلا بالإيمان، ولا تزداد البلدان بالخيرات إلا بالتقوى. ومتى ما تجردت البلدان عن طاعة الله وخالفت أمره فإنها أعلنت على نفسها البوار وأعلنت على نفسها العقوبة، كما قال أبو الدرداء رضي الله عنه لما رأى ذلك الفتح العظيم فبكى، قال: وما يبكيك في يوم أعز الله فيه الإسلام وأهله وأذل الله تعالى فيه الشرك وأهله؟ قال: أبكي على ما صاروا إليه، بينما هي أمة ظاهرة قاهرة صارت إلى ما صارت إليه حينما خالفوا أمر الله. أيها الأحبة، ليس بيننا وبين الله نسب، وليس بيننا وبين الله واسطة إلا بسبب التقوى. فإذا وجدت التقوى فإننا أحسننا الوثاق وتقربنا إلى الله تعالى بتقواه. ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا. فهنا المحك. فقلت: استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. لكن ما لكم لا ترجون لله وقارا. لما لم يرجوا لله وقارا حرموا ما قبله، فما نزل بلاء إلا بذنب ولا رفع إلا بتوبة، كما اشتهر بذلك عن السلف رحمهم الله تعالى هذه المقولة، ولا تثبت مرفوعة للنبي صلى الله عليه وسلم ولا موقوفة على أحد من أصحابه رضي الله عنهم أجمعين. أيها الأحبة، مدار الخير كله في الاستقامة على أمر الله والتسليم لشرعه. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. قال سفيان بن عبد الله للنبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا غيرك. قال: قل آمنت بالله ثم استقم. وأنت تردد في اليوم والليلة أكثر من 17 مرة وأنت تقول: اهدنا الصراط المستقيم. فالاستقامة ليست دعوة، وإنما هي حقيقة. والاستقامة خلاصتها
أن تلتزم بما أمرك الله به إتيانا له، وأن تبتعد عما نهاك الله عنه اجتنابا له، تعظيما لله جل وعلا في ذلك كله، تعظيما لله جل وعلا في ذلك كله. فإذا عظمت الله جل وعلا في قلبك ونزل واستقر تعظيم الله تعالى في قلبك فقد سلكت الجادة. ومتى ما فرطت في تعظيم الله تعالى في قلبك وخف تعظيم الله في قلبك وخف تعظيمك لله في قلبك فاعلم أنك على شفا هلكة. فتعظيم الله جل وعلا هو الذي يقودك إلى كل خير. ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. فتعظيم الله جل وعلا كما فسر ابن عباس رضي الله عنهما قول الله جل وعلا: ما لكم لا ترجون لله وقارا، قال: ما لكم لا ترجون لله عظمة. ما لكم لا ترجون لله عظمة. الحديث الذي طلب مني أن أتحدث عنه في هذه الليلة هو عن الانحراف الفكري وأسبابه، وسوف أستجيب لأمر الولاة لأنهم مخوفون، لأنه لو ما حكيت عن الانحراف الفكري ما عاد راح يحطوا لي محاضرات في أبها، فهنا إشكالية. لكن سوف نتكلم عن الانحراف الفكري الذي نتصارح فيه. نتكلم بصراحة، نحن في مرحلة لا تستحمل أن نضع رؤوسنا في التراب، وإنما يجب أن يكون حديثنا بشفافية. بمعنى كثير من الشباب لما يرى مثل هذه اللافتة أو يسمع بمحاضرة من وزارة الشؤون الإسلامية الموقرة عن الفتن أو عن الانحراف الفكري يتجه فكره وفهمه إلى نوع واحد فقط من الفكر، وهو الغلو، وأن الدعاة وطلاب العلم ليس لهم إلا أن يتكلموا في هذا الفكر. أما فكر التغريب وفكر الإلحاد وفكر الزندقة وفكر الرفض وفكر الحوثي وفكر حزب الله فإن هذا لا يتحدث عنه، وهذا خطأ، والوزارة لم تأمر بهذا ولم تفرض على داعية أن يتكلم بنوع معين أو بصفة معينة في نوع من الفكر. فهنا أقول مستعينا بالله أننا سوف نتكلم عن أسباب الانحراف الفكري كامل، وسوف أبدأ بالجفاء قبل الغلو حتى لا يظن أننا لا نتحدث إلا عن الغلو. لكن قبل أن نتحدث عن الأسباب والمسببات، ما هو الفكر يا أخوان؟ ما هو تعريف الفكر؟ لو سألنا ما هو تعريف الفكر؟ الفكر لا يحتاج إلى أن نطيل في تعريفه. عندك فكرة يا أخي، أنت ممكن تمشي تقابل أي إنسان تقول: يا أخي عندك فكرة عن المكان الفلاني؟ هل عندك معلومة وافية واضحة عن المكان الفلاني؟ تريد أن تذهب مثلا إلى مكة شرفها الله، تريد أن تأخذ عمرة، أو إلى المدينة النبوية تريد أن تصلي في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم. تسأل الإنسان: يا أخي عندك فكرة عن وضع الحرم؟ زحمة ما هو زحمة؟ عن أسعار السكن هناك معقولة ما هي معقولة؟ عندك فكرة وش أحسن أنواع السكن؟ إذن الفكرة هي مجموعة من المعلومات التي ترفع عنك غبش الوصول إلى مرادك،
هذا باختصار. ومنه التأمل، ولذلك امتدح الله تعالى الذين يتفكرون في القرآن، فجاءت مادة فكر في القرآن في أكثر من موضع. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم يتأملون ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك. فإذا التأمل الذي يؤدي إلى ماذا؟ إلى نتيجة. ولا وش الفائدة التأمل في السماوات؟ يعني تأملت في السماوات ولا تأملت في الأرض ولا تأملت في الجبال؟ أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت؟ لكن ما الفائدة من هذا النظر إذا لم يؤدي إلى النتيجة، وهي فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر. لم ينفعه الاعتبار بعظيم المخلوق الذي يدل على عظيم الخالق، على عظيم الخالق. فإذا لم ينتفع به ولم ينتفع بالنظر به الذي يدله على أن يعبد الله ولا يشرك به شيئا، كما قال العربي الأول قبل البعثة: البعرة تدل على البعير والأثر يدل على المسير، فسماء ذات أفلاك وأرض ذات فجاج ألا تدل على الواحد العليم. قبل البعثة. فتفكر هو وتأمل. تمشي وترى أكرمك الله في الطريق بعر، تستعلم هذا الطريق هو الذي يمشي فيه إبل ولا اللي يمشي فيه بقر ولا اللي يمشي فيه غنم ولا اللي يمشي فيه دبش من الأنواع الأخرى، ولا لا؟ والأثر يدل على المسير، معلوم لما ترى الأثر أنه يدل. طيب هذه السماوات وهذه الأراضين ألا تدل على أن هناك خالق مستحق للعبادة وحده لا شريك له؟ بلى. هذا في التعريف. لكن يبقى طبيب القلوب من الناس بعد النبي صلى الله عليه وسلم ابن القيم رحمه الله تعالى، له تعريف للفكر، ويقول رحمه الله تعالى، شوف من دقة كلامه في الفوائد في تعريف الفكر، يقول: هو إحضار معرفتين في القلب، إحضار معرفتين في القلب ليستثمر منهما معرفة ثالثة. تستحضر معرفتين في القلب توصلك إلى ماذا؟ إلى معرفة ثالثة. هذا الفكر في ما نريد نحن الوصول إليه الآن، والذي نريد أن نتكلم عليه، استحضار معرفتين في قلبك لتصل إلى معرفة ثالثة. المثال يقرب المقال. ما هو المثال؟ أنت الآن تستحضر في قلبك معرفة الدنيا، زخرفها وزينتها وشهواتها، تستحضر هذا في قلبك، الدنيا زخرفها وزينتها وشهواتها تستحضره في قلبك، هذه معرفة. والمعرفة الأخرى تستحضر الدار الآخرة، بقاءها، وأن ما فيها من الشهوات أعظم من شهوات الدنيا، وما فيها من الزينة أعظم من الدنيا، إلا أنها باقية وتلك زائلة. إذا ما المعرفة الثالثة التي تريد أن تصل إليها؟ المعرفة التي أستثمرها أنني لا يمكن أن أصل إلى الشهوة والزينة التي أريدها، اللي هي المعرفة الثالثة، إلا أن أوثر الحياة الدنيا على الآخرة، إلا أن أوثر الآخرة على الدنيا، فأنا أعمل لها، وهذا هو الثمرة. هذه المعرفة، العمل التي توصلني إلى دار البقاء وتخرجني من دار البلاء بأقل قدر من الخسائر. يقول: فمن يستحضر في ذهنه زوال الدنيا ونعيمها وما يتصل بها من مثالب وآفات، ويستحضر في الوقت ذاته الآخرة ونعيمها
الدائم وفضلها على الدنيا نتج عن ذلك معرفة ثالثة، وهي أن الآخرة ونعيمها الدائم أولى بالإيثار والتفضيل من الدنيا المنقطعة المنغصة. هنا الآن معرفتين تؤدي إلى معرفة ثالثة. يقول رحمه الله في الفوائد أيضا: أصل الخير والشر من قبل التفكر، من قبل التفكر، فإن الفكر مبدأ الإرادة والطلب في الزهد والترك والحب والبغض، وأنفع الفكر في مصالح المعاد وفي طرق اجتلابها وفي دفع مفاسد المعاد وفي طرق اجتنابها. أنت مأمور بالتفكر، ولذلك انظر في المعرفتين لما يقول النبي صلى الله عليه وسلم: تفكروا في آلاء الله ولا تتفكروا في ذات الله. تفكر في آلاء الله، في نعم الله، لكن لا يمكن أن تتفكر في ذات الله. هنا معرفة وهنا معرفة. هنا الآن الذات الإلهية لا يمكن أن تتفكر فيها، لأنك لا يمكن أن تحيط بها علما أو وصفا أو قدرا جل وعلا، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. لكن تستطيع أن تتفكر في آلاء الله ومخلوقات الله. حينما تتفكر في معرفة هذا الخلق وهذه العظمة، هذه معرفة. المعرفة الأخرى أن هذه المخلوقات العظيمة تؤديك إلى تعظيم الخالق، تؤديك إلى تعظيم الخالق. إذن هي معرفتين تؤدي إلى معرفة ثالثة، هذا أعظم الفكر الذي يوصل إليك. النبي صلى الله عليه وسلم بعد القرآن استثمر هذا الفكر، استثمر هذا الفكر، وخصوصا في مكة في أول الدعوة التي قبل أن يشرع فرض الجهاد وقيام سوق الدين بظلال السيوف، فاستثمر قضية الفكر ومحاورة الفكر في صور عدة، نعطي منها يعني جملة الآن فيما يسعه الوقت. الطفيل بن عمرو الدوسي، سيد من سادات دوس، قريب منكم من هنا، من بلاد دوس، فنزل إلى مكة وهو يسمع بأن رجلا من قريش خرج يسفه آلهتهم ويحقر هذه الآلهة ويدعو إلى عبادة إله جديد، حتى أنه يفرق بين الابن وأبيه وبين الزوج وزوجه، وأنه أصبح يعني ظاهرة مقلقة في مكة. وهذا الرجل صلى الله عليه وسلم عنده مقولة عظيمة، كل من سمعها سحر بها. نزل إلى مكة قال: ومن عظيم ما سمعته عنه صلى الله عليه وسلم خفت أن أسمع منه كلمة، وسمعت أنه يجلس عند البيت وأنا أريد أن أطوف بالبيت، فأخذت كرفس قطن فسددت أذني حتى لا أسمع منه كلمة. حتى من قوة الإعلام الذي واجه النبي صلى الله عليه وسلم، يأتي رجل من دوس وهو خائف أن يسمع كلمة، حتى الكلمة خائف يسمعها، فقام مسد أذنيه بالقطن، يخاف أنه وهو يطوف والنبي صلى الله عليه وسلم يصلي عند الكعبة وهو يقرأ القرآن أن يسمع كلمة فتقع في أذنه، ثم بعد ذلك يسحره هذا القول الذي يسمعه. يقول: شوف الآن الفكر هنا المدار. يقول رضي الله عنه: فجلست ليلة وليلتين وثلاث، وبعد ثلاث قلت: أنا الطفيل سيد قومي أسد أذني بهذا القطن لا أسمع منه، ما الذي يمنعني أن أسمع منه
فأعلم ما يقول وأرد عليه باطله وتكون لي يدا عند قريش. أعمل فكرة ولا معرفة ومعرفة لتتولد منها معرفة إيش؟ ثالثة، وهو أن يكون سيد في قريش، يكون له يد. هذا الذي هو يريده الآن. شيل القطن ويتحرر وأروح أسمع منه وأرد عليه، وثم بعد ذلك يكون لي يد عند قريش. نزل بالليل ولا يريد أحد أن يراه، فإذا النبي صلى الله عليه وسلم جالس عند الكعبة، فقرأ عليه النبي صلى الله عليه وسلم، قال يا هذا اقرأ علي ما يزعم به قومك عنك. فقرأ عليه النبي صلى الله عليه وسلم من القرآن. قال فما هو إلا وكاد قلبي أن ينخلع، فعلمت أنه ليس بقول بشر ولا بقول جن ولا بقول كاهن، فقلت أبسط يدك أبايعك. مباشرة أدت إلى معرفة ثالثة وهي التعظيم. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم ارجع إلى قومك حتى تسمع بي، فإذا سمعت بي فأتني. فخرج رضي الله تعالى عنه مسلما إلى قومه. فلما خرج أتى الطفيل لما سمع بالنبي صلى الله عليه وسلم، طبعا بقية القصة، فجاء وقال إن لما سمع به قال ها أنا الطفيل أتعلمني؟ قال أنت الطفيل. فقال اجعل لي آية، يعني آية لقومي، فجعل عصاه يضيء. فلما أتى إلى زوجه قال الله وادعو لقومي، قال اللهم اهد دوسا وأتي بها، إلى آخر الحديث. المقصود أنه جاء الطفيل الذي كان يريد أن يؤثر على النبي صلى الله عليه وسلم، فتأثر هو ثم غير فكر قومه كلهم حتى دخلوا في دين محمد صلى الله عليه وسلم. عتبة بن ربيعة من صناديد قريش وعتاة مكة. لما شيبة لما نزل إلى النبي صلى الله عليه وسلم ويريد أن يمنعهم من أن يسفه أحلام قومه وأن يقف وأن يكف عن ذلك، فأكثر عليه. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم تسمع مني؟ قال نعم. فقرأ عليه صلى الله عليه وسلم حاميم تنزيل الآية من سورة فصلت إلى قوله جل وعلا فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود. فقام وضع يده على فيه قال أناشدك الله والرحم ألا تفعل ألا تفعل ألا تفعل، أناشدك الله والرحم ألا تفعل، حتى كاد قلبه أن ينخلع. قال يا محمد، لكن لم يستفد من الفكرة. رجع فنظر إليه صناديد قريش لما رأوه قالوا والله لقد جاءكم بوجه غير الوجه الذي خرج منه، يوم يروح مو مثل هذا الوجه. فقالوا سحرك، فأخذوا يعيرونه حتى رجع ونكص على ما هو عليه والعياذ بالله. إذن أيها الأحبة، قضية الفكر وإعماله مهم. طيب نصل الآن أو نريد أن نتكلم كما قلنا بصراحة، ونبدأ بشبهات الجفاء التي تستهدف أهل الإسلام عامة وهذه البلاد خاصة. أولا يجب أن نعلم أيها الأحبة أن هذه البلاد لها مكانة شرعية، مكانة شرعية. وأرجو أن يفهم كلامي في محله. هذه البلاد جزيرة العرب جعل الله تعالى لها مكانة شرعية لا تساويها غيرها من البلدان قاطبة. يسميها أهل العلم بخصائص جزيرة العرب، لها خصائص، وألفت في ذلك مؤلفات من قديم الزمان ليس من اليوم، وتكلم عليها علماؤنا في بطون كتبهم في شرحهم لحديث النبي صلى الله عليه وسلم لا يجتمع دينان في جزيرة العرب. فمن مستطيل في شرحه ومن مختصر ومن مفرد تأليفا له.
في أئمة كثر، ومن آخر من كتب وأجاد وأفاد شيخنا الشيخ العلامة بكر أبو زيد رحمه الله تعالى في كتابه النافع الماتع خصائص جزيرة العرب. إذن هذه المكانة الشرعية منها أن الإيمان إذا حورب وضيق عليه في أي بلد من بلدان الإسلام خارج الجزيرة رجع إلى الجزيرة لينطلق منها مرة أخرى، رجع إلى الجزيرة لينطلق منها، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الإيمان لا يأرز إلى ما بين المدينتين مكة والمدينة كما تأرز الحية إلى جحرها. إذن أنتم يا من شرفكم الله أن تعمروا أرض الجزيرة المملكة العربية السعودية، وهي أكبر بقعة من جزيرة العرب، هذا التشريف يلزمه تكليف. فالذي يشرف بشيء يعظم التكليف عليه. مثلا الحين شيخ القبيلة شرف، لكن تكليفه كتكليف أي فرد من أفراد القبيلة؟ لا، هو شرف له شيخ القبيلة ويحترمونه ويجلونه ويدخل في صلحهم وفي أحزانهم وأتراحهم ويصدر إلى آخره، لكن أيضا عليه تكليف. كل فرد من القبيلة يحتاج إلى خدمته، يجب أن يخدمه وإلا سقطت قيمته. فكذلك من يشرف بالسكنى في جزيرة العرب يلزمه تكليف، وأول التكليف أن يحافظ على هذا الدين الذي نزل في جزيرة العرب، وهو لا إله إلا الله محمد رسول الله. وبما أن هذه الجزيرة لا يجتمع فيها دينان فلا يجوز أن تختلط فيها مفاهيم من يريد أن يحرف أهل الإسلام إلى غير الجادة التي أمرهم الله تعالى عليها، سواء بأن يصوغ مجتمعهم صياغة غربية تتأسى بالأمم الغربية في قيمها وفيما يسمى بحضارتها وما يسمى في تقاليدها، فإن هذا لا يكون أبدا. فالأمة الغربية أيها الأحبة تقوم على أمر واحد، وهو النفع، على المنفعة الدنيوية القائمة. فإذا كانت منفعتها تقوم على الاقتصاد، كل شيء يقف في وجه الاقتصاد يجب أن يذلل. فلا تنظر إلى شريعة، فلا تنظر إلى القيم، تحرق القيم عند ماذا؟ عند وجود الهدف الذي تريد أن تصل إليه. ولذلك الأمم الغربية أحرقت بلدان على رؤوس أصحاب حرق. من أجل ماذا؟ من أجل بترول، من أجل برميل البترول أحرقت دولا كثيرة. لكن أمة الإسلام لا، تحافظ على القيم، تحافظ على القيم مع وجود ما تريده من المنفعة المادية، لكن لا تقدم المنفعة المادية على القيم، بخلاف الأمم الغربية التي لا تؤمن بالله جل وعلا. الذي يريد أن يصوغ مجتمعاتنا إلى أن تتحول إلى قوالب غربية وأن تأخذ النمط الغربي، يجب أن تتكسر معاوله على صفات هذه الجزيرة، ويجب أن يرتدع وأن يعلم أن هذه الأرض لا تمكن إلا للا إله إلا الله محمد رسول الله. وكل من يحاول أن يغير معالم شريعة الله على هذه الأرض في أي صورة من صورها فهو يحكم على نفسه بالهزيمة والخسران. فمن رحمة الله تعالى بهذا البلد منذ أن شع فيه نور نبوة محمد صلى الله عليه وسلم إلى يومك لم ترتفع فيه إلا راية لا إله إلا الله، ولم تطأه أرض مستعمر ولا ساعة من نهار،
وسوف يكون ذلك إلى قيام الساعة بإذن الله جل وعلا. وإن ضعف حال المسلمين وإن قل حال المسلمين في تطبيقهم لشريعة ربهم، إلا أن هؤلاء القوم يرجعون ويفيئون ويستصلحون أحوالهم دهرا بعد دهر. ومثله الشبهات التي تساق في مواقع التواصل الاجتماعي، شبهات الإلحاد والزندقة، كل هذا يؤثر على الفكر. واليوم تصلك الشبهة أسرع من أي وقت سابق، تصلك في كل لحظة. هذه الشبهات لولا قيمة بلادكم وقيمة مكانة الإسلام فيها لما تسلط عليها جموع المفسدين يريدون أن يفسدوا أبنائهم. قبل أسبوع أو 10 أيام أقل أو أكثر، تداول الناس عبر مواقع التواصل بأنواعه، تويتر، فيسبوك، واتساب إلى آخره، مقطع لرجل يدعي أنه خالد الشمري وأنه تنصر وأنه على قناة مسيحية وأنه من داخل المملكة العربية السعودية ومعه أتباع وأنه سوف يبث أفلام إلى آخره. الرجل لا سعودي ويجلس في فلسطين المحتلة فرج الله عنها، وهو من نصارى فلسطين، ولا يوجد قناة تابعة إلى المملكة العربية السعودية ولا لأحد من أتباعها، وإنما كله من خارج جزيرة العرب كما حكينا قبل قليل. يلبس شماغ ويحط له والله عمامة ويدعي أنه يحاول أن يصوغ لسانه بأي لهجة من اللهجات المتقاربة المنتشرة في المملكة ليثبت انتماءه لهذا البلد، والحقيقة أنه كذب. ما المراد من ذلك؟ المراد من ذلك أن يحاول زعزعة ثقة كثير من أبنائنا بدينهم، وأن موضوع الانتقال من الإسلام إلى النصرانية الذي كان ولا زال ولن يزال بإذن الله جل وعلا من أعظم الأمور والموبقات عند شبابنا من أن يغير دينه، يريد أن يزعزع هذه الثقة، مواصفا نفسه أنه هو قد ارتد عن دين الإسلام وهو يتمتع بحريته في نصرانيته، قبحه الله وقبح من سار على أثره. مثله قبل أشهر لما خرج أيضا في مواقع التواصل أن في مكة مقهى الإلحاد، وأن فلان وفلان سوف يجتمعون الليلة، ثم يصور سيارة تمام، وأنه الآن ها أنا ذاهب إلى الملتقى في مكة، ملتقى إلحاد. وهذا كذب، لم يوجد ولم يحصل أصلا لا ملتقى ولا شيء. وكانت التي تغرد رافضية أصلها كويتي تسكن في السويد، وحتى وليست في منطقة الخليج كلها. إذا ما الهدف؟ الهدف هو زعزعة ثقتك بدينك، لأن الناس تبع لبعضها البعض، فإذا وجد أحد قد يتبعه أحد من ذلك. مثله، وأقولها بكل أسى، ما يشع عن أحباب قلبي وقرة عيني كثير من أبنائنا المبتعثين من أن بعضهم تنصر أو بعضهم ألحد أو ما شابه ذلك، كلها على قاعدة يقولون. وكفى بالمرء كذبا أن يحدث بكل ما سمع، وبئس مطية الرجل زعموا، يقول النبي صلى الله عليه وسلم. وكل ظننا بالله جل وعلا ثم بأبنائنا ألا يؤثر فيهم تلك البيئة التي يعيشونها في أن ينحرفوا عن دينهم. فلو وجد لا قدر الله أن شابا سعوديا ارتد عن دينه أو ألحد والعياذ بالله، ما معنى ذلك؟ إن رجع إلى بلاده سوف يقوم عليه سوق الشريحة وسوف يحاكم، وإن استقر في بلاد الكفار فكما قال العربي الأول: حيث ألقتم مقشعا. ما الذي حصل؟ فإن رجع
فإنه لن ينفس بانتشافات وسوق الشريعة قائم، فسوف بإذن الله تعالى يساق إلى المحاكم ويقام عليه شريعة الله. فإن بقي في تلك الديار التي أعلن فيها إلحاده أو تنصره فحيث ألقتم وقشعر، فإن هذه الأرض تنفي خبثها كما ينفي الكير خبث الحديد. لكن لا يجوز لنا أن نشيع مثل هذا الأمر وأن نجعله ظاهرة، وهو والله الحمد ليس بظاهر، بل الذي نراه في أبنائنا المبتعثين جملة طيبة كبيرة منهم ازداد دينهم دينا ولله الحمد والمنة في ابتعاثهم، لأنهم أخذتهم العزة الإسلامية لدينهم حينما أصبحوا غرباء في تلك الديار، فأصبحوا يحافظون على دينهم وثباتهم. تجدهم يتواصلون ويسألون ويناقشون ويدفعون الشبه ويحملون الكتب وينشرون كتاب الله جل وعلا ويؤسسون المراكز الإسلامية ويؤسسون المساجد ويقيمون الجمع والجماعات وينشرون دين الله جل وعلا في ظاهرة إيجابية يشكر كل من قام عليها، ونحث كل من قصر عنها أن يلحق بها، فنسأل الله تعالى أن يردهم إلى أهليهم سالمين في دينهم وأبدانهم. إذن هذه البلاد تستهدف في قضايا الإلحاد وما شابهها، وفي قضايا التغريب، في قضايا المرأة ليس عندهم إلا ديدن المرأة، وليس عندهم مشروع إلا المرأة، يبدأ من المرأة ويرجع بالمرأة وأول ما يطأ المرأة، وكأنه لا يوجد مشروع في الأمة إلا مشروع المرأة. المرأة نعم تستحق التكريم والإجلال، وتستحق أن يقام لها ما شرعه الله تعالى لها، لكن لا يجوز أن نأخذ حقوق المرأة بأن نزيف حقوق المرأة. ومن أعظم ذلك اتفاقية السيداو. اتفاقية السيداو ما يسمى بحماية المرأة والطفل، هذه الاتفاقية كما يسميها سماحة المفتي المجرمة الخبيثة التي لا يجوز أن تطبق على بلاد المسلمين ولا على المسلمين. يحاول كثير من الكتاب الغربيين أو المستغربين أو الليبراليين أن يصوغ المجتمع المسلم إلى أن يتعامل مع هذه الاتفاقية. يعني أمس القريب وصلني مقطع البارحة وأنا أقرأ وأقلب، سبحان الله العظيم، لبرنامج في قناة الMBC، وأنا أتحمل مسؤولية كلامي والشيخ يحيى ما لا علاقة. وهذا البرنامج معروف عندكم اسمه مع بدرية. خرجت هذه المرأة تتكلم عن الخطبة، تمام، خطبة الرجل للمرأة، وتقول أن في ديننا من أكثر من 1400 سنة قول النبي صلى الله عليه وسلم: انظر إليها فإنه أحرى أن يؤدم بينكما. وما زلنا نمنع مثل هذا الأمر، ما زلنا نمنع هذا الأمر. هي تقول اليوم ما يكفي، هي تقول النظرة، شوف المدخل الشيطاني، يجب أن يتعرف أهل المرأة على الرجل، يزورهم ويدخل عليهم. كم من مرأة مسكينة تزوجت بخطيبها ثم بعد ذلك تبين له أنه مدمن مخدرات، تبين له أنه منحرف أخلاقيا، وتبين لها. طيب ثم ماذا؟ أولا، هل صحيح أن النظرة الشرعية غير موجودة في المجتمع السعودي؟ هل هذا صحيح؟ ويوجد فئام قليلة تمنع منه، ما زال هذا لا ننكر واقع، لكن الأغلب أنهم ولله الحمد لله يحيون سنة النظرة الشرعية. هذا أمر. الثاني، هل صحيح أنه لا بد من المعرفة قبل الزواج حتى تنكشف الأخلاق؟ هذا الكلام ما هو صحيح، لأن الخاطب سوف يخفي كافة عيوبه 6 شهور، ثم بعد كيف تكتشفه
البنت أنه والله مدمن ولا يتعاطى إلا إذا كان بتروح معه البيته قبل الزواج وتقعد معه وتطلع معه وتجي معه. طيب يقع المحظور الأعظم، ولا هذا ما يهمها؟ تحافظ على العقل ولا تحافظ على العرض؟ ها؟ هي تريد أن تحافظ على العقل الآن، تقول ممكن مدمن مخدرات ومسكينة تفشل. طيب والعرض ألا يحافظ عليه؟ أليس من باب الأولى أن يحافظ على العرض الذي هو بقاء الإنسانية وبقاء النسل الذي جاءت كافة الشرائع بالمحافظة عليه مع العقل أيضا؟ لكن أنت تضحي ببيت ممكن أن يفشل ولا تبالي بعرض امرأة ممكن أن ينتهك، فتنتهك عائلة بأكملها ويقع سمعتها وتسقط قيمتها في أعين الناس. هذه الشبه تساق في قنوات للأسف في كافة البيوت. إذن يجب أن تكون متحصن ضد مثل هذا. مثلها ننتقل إلى الطرف الآخر للغلو، قضايا الغلو. أول مدخل الذي يدخل عليك من قضايا الغلو نصرة الدين، وكلنا نحب نصرة الدين، وما حيينا إلا من أجل نصرة الدين. لكن نصرة الدين تأتي بطرق شرعية ولا بطرق غير شرعية؟ هنا المحك. نصرة الدين هل تأتي بطرق شرعية ولا بطرق غير شرعية؟ فإذا جاءت بطرق شرعية سلمنا لها، وإذا لم تأتي بطرق، وإذا أتت بطرق غير شرعية فلا تلزم الناس بها. طيب ما الذي يحمل على صد التقبل للفكر الحق الذي جاء به، أو للحق الذي جاء به النبي صلى الله عليه وسلم، الذي هو أنا أريد أن ألخص فيه معوقات الاستجابة للفكر الصحيح. معوقات الاستجابة للفكر الصحيح. فالفكر الصحيح هو عقيدة أهل السنة والجماعة التي إن قامت على الجفاة أو على الغلاة قام سوق الإسلام. فعقيدة أهل السنة والجماعة منشورة مبثوثة معروفة كلنا نعرفها في توحيد الله جل وعلا، وفي اتباع النبي صلى الله عليه وسلم، وفيما يقوم به حال الناس والمجتمعات من السمع والطاعة إلى آخره. لكن ما هي معوقات الاستجابة للفكر الصحيح؟ أولا الموروث الخاطئ. هذا الموروث الخاطئ عند الإنسان هو الذي يمنعه من الاستجابة للفكر الصحيح. طيب ما المقصود بالفكر الخاطئ؟ هو ما نص عليه النبي صلى الله عليه وسلم: ما من مولود إلا ويولد على الفطرة، فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم لمقتدون. إذن الموروث الخاطئ الموجود عند الإنسان يجعله يمنع من الفكر الصحيح أن يستجيب له، بمعنى أن التجرد غير موجود في عدة صور، مثل التقليد دون حجة ولا برهان، مثل التقليد المذهبي. يأتيك إنسان الآن ويصلي صلاة ولا يطبق بها سنة النبي صلى الله عليه وسلم، فتدله على سنة النبي صلى الله عليه وسلم في صفة الصلاة، فيرد عليك بأنه تعلم هكذا في مدرسته أو من شيوخه. هذا الآن تقديم الشيوخ على النبي صلى الله عليه وسلم علامة انحراف في الفكر، علامة انحراف في الفكر. مثال ثاني: يأتي إنسان ومثلا أنا أصلي على الجنازة الآن، كلنا صافين نصلي على جنازة أو نصلي الاستسقاء أو نصلي العيد. فكثير من الناس اليوم خصوصا عندنا في المملكة على المذهب المشهور عند علمائنا أنه يرفع يديه مع التكبير، صح ولا لا؟ لا في الجنازة ولا في تكبيرات الاستسقاء والعيد.
لو صلى بجنبك واحد صليت أنا بجنبك، أنا ما أرفع، فكبر الإمام تكبيرة الإحرام فكبرت، سواء للجنازة أو للعيد أو الاستسقاء، ثم كبر السبع وأنا ما أرفع يدي، أقول الله أكبر الله أكبر الله أكبر، أو للجنازة أقول الله أكبر اللهم صل على محمد، الله أكبر اللهم اغفر لحينا، الله أكبر، ثم أصمت ولا أرفع يدي. الذي بجانبي يقول ليش ما ترفع يديك؟ صح ولا لا؟ ليش ما ترفع يديك؟ لو قلت له مثلا أنا لم يثبت عندي أن النبي صلى الله عليه وسلم رفع يديه، جيد، ودللت على ذلك، الموروث الذي تعلم وتواتر عن الناس، شاف أبوه وشاف جده وشاف أعمامه أنهم يرفعون يديهم. فلما تأتي الحجة الآن هنا مقام التحرير العقل، ونسمع بعد الصلاة بعد الأذان إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إذن الأمر الأول الموروث الخاطئ، الموروث الخاطئ الذي من صوره مثلا تقليد دون حجة ولا برهان بغير دليل. فرق بين أتبع عالم من العلماء الذي يتبع الدليل وينصر الدليل وأخذ بقوله وأنا ليست عندي أهلية، وبين من أن أقلد فقط لأنه بعد أن يقام عليه الحجة ويصلني الدليل من عالم آخر ثم أرفض هذا الدليل فقط للموروث الذي معي. ومثله تعظيم الأشياخ، الشيوخ والقادة والرموز، تعظيمهم تعظيما يجعل أنه لا يمكن أن يتحمل فيه النقد ولا أن يتحمل فيه الخطأ، وهذا من أسباب عدم الاستجابة للفكر الصحيح، وهذا واقع، هذا واقع. فمثلا نعطيك يعني إن شئت يعني لا أريد أن أسمي معليش، لكنه أعطيك أمثلة تدل على ذلك. فمثلا تجد أن بعض الذين يسعون في تغريب المجتمع والسير في ركب الليبرالية تجده لما يجد أحد طلاب العلم أو المحسوبين على الدعوة يميل معه ويترقق، هذا هو يبرزونه ويجعلونه هو نموذجهم في التسامح، يسمونه التسامح وعدم التشديد على الناس. فيأتيك واحد يفتي بالاختلاط، والثاني يفتي بعدم وجوب صلاة الجماعة، والثالث يفتي بأمور لم تكن تعرفها من قبل، حتى هدم ديننا حجرا حجرا، ونقضت وثائق أو ونقضت مقامات أهل العلم الكبار عندنا بمثل هذه الأصاغر الذي أصبح الناس يأخذون دينهم منهم. والسلف كانوا يقولون لا تلتمسوا العلم عند الأصاغر، لا يلتمس العلم عند الأصاغر. فقضية تعظيم الرمز بحيث أنه المستغرب يصنع رمز كما تعلمون، يعني ما ودي أسمي، يطلع في الإعلام ثم يطلع فجأة ثم الصحف تنشر له ثم التواصل الاجتماعي في قضية من القضايا التي لم يسبق لها إلا هو، ليهدم جزءا من دين الله جل وعلا في قضايا المرأة، في قضايا الاحتساب، في قضايا صلاة الجماعة. يا أخي اسألوا آبائنا، اسألوا شيوخنا الكبار سنا، ما كان أحد يتجرأ في هذه البلاد أن يتكلم عن وجوب صلاة الجماعة وأنها غير واجبة إلا في العشر سنوات الأخيرة. ومن قبل لا يتجرأ أحد عن أن يرفع عقيرته في أن يتكلم في مثل هذا الأمر، أو أن يخفف من أمور التوحيد أو يوهن منها أو من شأنها. بالمقابل أيضا في قضايا الغلو تجد أن رموز الجهاد لا يمكن أن ينال منهم، ولا يمكن أن يتعرضوا للنقد، ولا يمكن أن يقال والله هذا رمز الجهاد، هذا أنه أخطأ، قدم روحه في سبيل الله، الله يتقبلها، وسعى في سبيل الله، كلنا مع هذا وكلنا نشهد له بالخير، لكن ليس معنا هذا عصمة. من أنت أيها القاعد يا وليد أيها القاعد ألا أن تتكلم على النافر الذي نفر وجلس في الثغر؟ أنا ما أتكلم عليه، أنا ما أتكلم على شخص، أنا أتكلم على فكر، أنا لا أتكلم على الشخص. وهنا الآن محل الفرق بين الذي يريد النصح والذي يريد فقط التجريح. مقامات الأشخاص محفوظة، مقامات الأشخاص محفوظة،
كمقامات أشخاص، لكن الفكر لا. الفكر الذي يخالف الكتاب والسنة يرد كائنا من كان. العز بن عبد السلام سلطان العلماء وتاج العلماء، هل نقر له بأشعريته لأنه هو سلطان العلماء؟ لا يمكن أن نقر له. هل نقول لأنه وصل وقام بالمعروف والنهي عن المنكر وحارب كما يسمونه الطواغيت ووصل إلى ما وصل إليه؟ لكن مع هذا عقيدة أهل السنة والجماعة أحب إلينا من العز بن عبد السلام، ونحفظ جناب العز بن عبد السلام، ونعتذر للعز بن عبد السلام رحمه الله أنه أداه اجتهاده وأمره إلى الله ومن علماء المسلمين، لكن الحق أحب إلينا منا، فعقيدة السلف أحب إلينا. صلاح الدين الأيوبي هل نمسح تاريخه لأنه أشعري أو فيه جزء من التصوف؟ هذا الذي وصل إليه علمه، هذا الذي كان علماؤه يدلونه عليه، فهو معذور، لكن لا نقره، نفاخر ببطولاته ونفاخر بفتوحاته وندعو له ونلتمس من الله جل وعلا أن يعطي المسلمين خيرا من صلاح الدين أو مثله. وإلى اليوم نقول ليس للأقصى إلا صلاح الدين. فهنا طرفان الوسط، إما التعظيم للأشخاص وإما مسح التاريخ. هناك فئام من الناس يمسح تاريخ العز بن عبد السلام عند غلطته أو صلاح الدين عند غلطته ويثلب عليه ويشنع عليه، وهذا كله من الموروث الخاطئ. فالرمز في الجهاد رمز في جهاده، لكن فكره الذي قد يؤدي إلى خطأ يضر بالجهاد أو يضر بأمة الجهاد يجب أن نقف في وجهه وأن نرد عليه ولا نقره، ولا ننطلق من قاعدة لا يفتي إلا أهل الثغور التي هي من كلام الإمام أحمد لكن أنزلت في غير منزلها على الإطلاق. في الإطلاق العام لا يفتي إلا أهل الثغور ولا يدخل في أمر الجهاد إلا أهل الثغور. طيب وإذا طلع أهل الثغور جاهل من يفتيكم؟ طيب من يفتيكم؟ إذن هنا الآن المحك الموروث الذي يؤدي إلى تقديس الأشياخ والرموز يمنع من قبول الحق، يمنع من قبول الحق. لما جاء الرجل لسعد بن وقاص وقال إنما هو الحج ولا أرى غيره، قال ويحك ما الذي يحملك على؟ قال حتى عمر لا يرى إلا الحج، يعني الإفراد. قال والله فعله من هو خير منكم من عمر، فوالله لقد تمتع رسول الله صلى الله عليه وسلم. ما منعه من أن يقول الحق في عمر، وهل أعظم أحد من عمر رضي الله عنه بعد أبي بكر وقبله النبي صلى الله عليه وسلم؟ ابن عباس الذي مات النبي صلى الله عليه وسلم وهو صغير كان يقول له يا غلام إني أعلمك كلمات، ثم يأتي في نفس الموقف فيسأل عن الحج والعمرة ويفتي في التمتع، ثم يقولون له أبو بكر وعمر يقولون بالإفراد. قال يوشك أن تنزل عليكم حجارة من السماء أقول لكم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وتقولون قال أبو بكر وعمر. مثله في مثل هذه المواطن ما تأتيني تقول والله هذا الداعي الفلاني واللي حصل له واللي قال، ولا تأتيني وتقول هذا المجاهد الفلاني، وإنما الحاكم علي وعليه كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. الثاني الاستغلاق في الحالة الراهنة للفرد يمنعه من الوصول إلى الفكر الصحيح. ما معنى الاستغلاق؟ ينغلق عقله، يمنع عقله على حالة راهنة معينة، بمعنى يتقوقع على يجعل فكره كله يدور حول حالة معينة يعيش هو فيها. بمعنى طالب في ثالث ثانوي تجد كل فكره في الأشهر الأخيرة بعد شهر ونص من اليوم يفكر في الجامعة، تجد ذهنه مشوش ما يدري وين يروح، جامعة الملك خالد ولا يروح الجامعة الباحة ولا يروح الجامعة نجران ولا جامعة جيزان ولا يروح للرياض ولا يروح الجدة ولا يروح المكة. فتجد الولد مستغلق كل ذهنه حول هذا الأمر لأنه أمر مصيري مسكين له،
ومثله الفتاة نفس الشيء، تتركها لها أبوها بيوافق تروح ما تروح. فمع هذا الاستغلاق والنسبة وقضية القياس ممكن أن ينطلق إلى تفكير غير صحيح ويطلب الابتعاث. يطلب إيش؟ الابتعاث. ليس طلب الابتعاث قناعة، وإنما خروج من استغلاق من حالة الراهنة. أنا أعرف شباب يتواصلون معي من المبتعثين خرجوا وما يدرون ليش خرجوا، ما يقول ما قدرنا نتحمل، لقينا ابتعاث المهم جامعة وطلعنا ورحنا. والآن هم هناك مساكين متورطون في لغة وفي يعني إلى أمر يعني أقصد في قضايا تعليمية، ليسوا متورطون في قضايا ولا الحمد دين أو أخلاق، لا، وإنما في قضايا تعليمية مضى عليهم السنة والسنتين وهم لم يستطيعوا أن يغادروا ساعة من البرنامج الجامعي. الاستغلاق في الحالة الراهنة يحمل الإنسان على أنه لا يستطيع أن يصل إلى الفكر الصحيح. نرجع إلى ما نريد الحديث عنه. فمثلا الذي في أهل الجفا والذي يريد أن يترك الدين يستغلق فيش؟ في تخلف المجتمعات الإسلامية. طياراتنا من الغرب، وثيابنا من الغرب، وشمغنا من الغرب، وميكروفوناتنا من الغرب، ونظاراتنا من الغرب، وكل شيء من الغرب. هذا المجتمع الإسلامي المتخلف هو محب لدينه، جيد، فيسعى في قضية ماذا؟ التخلف والتخلف والتخلف الموجود عند أمة الإسلام في التخلف المادي أقصد. فينغلق، فحينما لا يستطيع يعني يشوش عليه هذا الانغلاق فينتقل إلى قضية تمجيد الحضارة الغربية. شوف كيف بلدانهم نظيفة، شوف كيف شوارعهم مرتبة، شوف كيف ما في أحد منهم يقطع الإشارة، ولا أحد منهم يرمي العلك في الشارع، ولا أحد يدخن في وسط البيوت، ولا أحد يلتزم في المطارات، وكل شيء ماشي بدون واسطة. هذا الانغلاق في الحالة الراهنة يمنعه من تقبل أن القضية قضية قيم لا قضية مواد. طيب أنت نظرت إلى المجتمع الغربي، صحيح كل الذي تقوله صحيح، نحن عالة على العالم الغربي، صحيح نحن متخلفون في الصناعات وفي التقدم الحضاري، لكن أين القيم؟ أين تجد الأبوة والأمومة في المجتمع الغربي؟ أين تجد العم والعمة؟ أين تجد نقاوة النسب؟ أين تجد رحمة الضعيف والمسكين والأرملة؟ أين تجد التراحم والتعاطف بين المسلمين؟ كل هذه القيم انمسحت، التي هي أصل بقاء الإنسان، من أجل طيارة وسيارة، من أجل ثوب وبنطلون، كل هذه انتهت؟ لا، لكن يجب عليك أن تعكس التيار، بمعنى أن تكون عنصر فاعل في إقامة المشاريع التنموية في بلادك، أن تكون عنصر فاعل في أنك تحافظ على قيمك مع تقديمك المواد مع تقديمك للماديات التي تحسن وتطور بلدك. معيب عليك وأن تنظر إلى هذه الحضارة وتجلس مع الشباب في استراحة ويجي واحد من الشباب يدخن قدامك في المجلس، ما تقول لو سمحت اطلع برا دخن، صح ولا لا؟ أنت الآن المفروض ما تنغلق. أو تسمع والله شباب جاي والله يا توي قطع 3 إشارات، ولا لو ساهر، لو تدري كم علي من ساهر 30-40 ألف، صارت مفخرة. هنا يجب أن تكون تحقيق الذي أنت في ذهنك في نشر الثقافة الذي تريدها من التطور المادي المتوافق مع القيم، لا النابذ للقيم. مثله في المقابل أن الانغلاق في الحالة الراهنة، ضعف المسلمين، اللي أحداث الشام وأحداث لبنان وأحداث العراق وأحداث اليمن وأحداث بورما وأحداث الصومال، وعدد عدد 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 من الدول، وما يراه من بطش الحكام الجائرين الطواغيت بشار وغير بشار إلى غيره، فتضيق نفسه. ما المخرج؟ الجهاد، صحيح الجهاد، وكلنا مع الجهاد، كلنا مع الجهاد، وأرددها بملء في، كلنا مع الجهاد. ولن يرفع عز هذه الأمة إلا الجهاد، ولن يرفع ذل هذه الأمة إلا الجهاد. لكن الجهاد على قولة العام وعلى قولة العجز ما هو بلطيعة عسل يا وليدي. تعرف لطيعة العسل ولا ما تعرفون لطيعة العسل؟ ما هم ملعقة عسل الجهاد. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم. لا يكون
جهاد إلا بإعداد، ولا يكون إعداد إلا ببناء فرد. ليست القضية أنا فقط والله ضاق بالأمر، ولا خفت من المباحث، ولا المباحث لاحقوني وأنا أكون صريح مليون أملأ فيا بالصراحة، والله يستدعوني المباحث لأني دعمت الجهاد ولا شيء، ويكون المخرج أني أنفر إلى بلاد الشام. طيب تنفر بعدين؟ نفرت إلى بلاد الشام وأنا أقول بين معقوفتين، حتى لا يظن أحد ظان بي أن جهاد إخواننا في الشام جهاد شرعي مطلوب، لكن الذي أنا أتكلم عنه عن النفرة، لا أتكلم عن أولئك الثوار المباركين في أرض الشام سدد الله رميهم وعجل بنصرهم. أنا أقول نفرت إلى من؟ إلى من تنفر؟ وأسمع من التغريدات وأقرأ من التغريدات أن أهل الشام بحاجة إلى الرجال وبحاجة إلى النصرة. ماشي، نفرت وقلنا أنك رحت ووصلت إلى أرض الشام. هل يحملك نفرتك على أن يكون أول علامة صدقك في النفرة أن تدخل في باب التكفير والتخوين لعلماء وولاة ومجتمع وآباء وأمهات وإخوان؟ أنا لا أتكلم من عبث، أنا أتكلم بحقيقة. إذا أحد يعني ليست القضية إلا بقضية حقيقة. هل علامة صدق النفرة أني أكفر من يخالفني؟ أن أكفر من يخالفني؟ هل علامة صدقها أني أول ما أبدأ بتخوين علماء أجلاء؟ اختلف أنت وياهم بس لا تخونهم يا أخي، لا تخونهم، اختلف كما شئت معي لكن لا تتهم نيتي. يعني اجعل بيني وبينك مساحة للأخذ والعطاء، لا يكن ديدنك فقط بأنك أول ما تخرج أن تقلب ظهر المجن على بلد أنت عشت فيه على التوحيد، بعد ذلك تنقلب عليه مرة واحدة. هذا إذا سوغنا قضية النفرة. طيب نفرت، الزم الجهاد، خليك مجاهد في سبيل الله وابتعد عن هذا كله، انصر المستضعف الذي من أجله خرجت، من أجله خرجت. إذن يجب أن تستوعب في عقلك في ألا تضيق في حالة الراهنة في مستضعفين من المؤمنين وأنت تريد نصرتهم. نحن نشكر مشاعرك وندعو لك، لكن أيضا نمنع منك ونمنعك من أن تتسلط على دين الناس، فدين الناس أعظم من حياة الناس. يقول الشوكاني رحمه الله: ودين المرء تحت الحرمة لا يجوز الاعتداء عليه إلا بالبينة. وصل سوق التكفير إلى كل من بغى بدأ يكفر على كيفه. كل من لبس لباسا عسكريا عند بعض الشباب الله يكفينا شرهم ويهديهم سواء الصراط أصبح كافرا. من ذا الذي ليس في بيته أو من أهل بيته من لم يلبس بزة عسكرية؟ إذن القضية خطيرة. إذا ضاقت بك الحالة الراهنة في المستضعفين من المؤمنين لا تنطلق إلى ما هو أسوأ منه، إلى أن تتحول أن تكون عالة على المؤمنين، وإنما كن نصرة لهم. كيف؟ يجب أن تتعامل مع الحدث. الله عز وجل امتدحك على حزنك لكن نهاك عن استدامة حزنك. ولقد نعلم أنه يضيق صدرك بما يقولون، ولقد نعلم أنه لا يحزنك، لكن منعوا عن الاستدامة. لا تستديم الحزن، الحزن مشروع، لكن تستديمه لا يمكن أن تقيم مشروعا. فأن تخرج. طيب كيف أخرج؟ أخرج من حزنك إلى عمل إيجابي. ابن الفرد، حافظ على رأس المال الموجود في بلادك، ادعو إلى التوحيد، ادعو إلى السنة، عرف الناس بقضايا المسلمين، تصل إلى خير كثير أكثر مما أنت عليه. الثالث الانهزامية تجاه الواقع.
بخلاف الاستغلاق في الحالة الراهنة، مثل أن يرى هذا الواقع وينهزم أمامه، لا يستطيع أن يتحرك، لا يستطيع أن يعمل، فلذلك يجلس في بيته يكتئب. لا، أنت مطلوب. إذا قامت الساعة في يد أحدكم فسيلة فإن استطاع أن يغرسها فليغرسها. إذا كانت نخلة ما راح أحد يأكل منها، ما بالك بدعوة الناس وهدايتهم وإرشادهم إلى الحق. العجب والكبر والأنا، وهذا من أخطر الأمور. أبو جهل يعلم أن النبي صلى الله عليه وسلم حق، ولكن ننافسهم على السقاية وعلى الجوع، ثم يكون منهم نبي ولا يكون منا نبي. شوف الحسد. بل قالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم، يا رجل من ثقيف ولا رجل من قريش. ما رأوا النبي صلى الله عليه وسلم شيئا. العجب بالنفس، حينما يتلبس الإنسان بأي نوع يعجب بنفسه، يعجب بفكره. تجد أنه والله معاه شهادة دكتوراه في الفيزياء، ولا معاه شهادة دكتوراه في علم النفس أو شيء، يعجب على الناس، فيأتي بالحضارة الغربية ويرى أنها هي المثال الذي يجب أن يطبق، ولا ينظر للناس ويحتقرهم ويزدريهم. ومثله حينما ينفر في سبيل الله خلاص أصبح مجاهد، ما عاد يناظر أحد ولا عاد يأبه لأحد. لا لا لا، النبي صلى الله عليه وسلم يقول اللهم آت نفسي تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. النبي صلى الله عليه وسلم هو الذي كلما خطب قال إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا إن النفس لأمارة بالسوء. إياك والكبر والأنا، بل اقمع هذا الداء من نفسك. حب الرئاسة والعياذ بالله والفخر على الناس، وهذا من أخطر الأمور، يمنعه عن الفكر الصحيح. حب الرئاسة يمنعه على رد الحق وعدم قبوله وعدم الرضوخ له، لكن حينما تتحقق فيه العبودية والذل لله جل وعلا ينتهي ذلك كله. أسأل الله تعالى أن ينفعكم بما سمعتم، وأن يجعل ما قلت حجة لي لا حجة علي، وأن يجعله شاهدا لي حينما ألقى الله جل وعلا، فما كان من صواب فهو من الله وحده، وما كان غير ذلك فهو من نفسي ومن الشيطان. وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.